البداية مع بطولة الأمم الأفريقية للكرة الطائرة تحت 21 سنة والمؤهلة لكأس العالم اللي بتستضيفها مصر حتى 25 فبراير الجاري. منتخبنا الوطني امبارح حقق الفوز على نظيره الكاميروني بنتيجة 3-1 في تاني مواجهاته بالبطولة. كانت طبعا زي ما تابعنا الماتش الأول شهد فوز المنتخب المصري على الكونغو الديمقراطية 3-0. من المقرر أن يواجه شباب الفراعنة المنتخب المغربي بكرة إن شاء الله الأربع في ثالث مواجهاته في البطولة. أكيد طبعا منتخبنا الوطني بيسعى أن هو يفوز باللقب علشان يتأهل لكأس العالم 2021.